خاطر غزالي وقال لي سامحني في الكلمه، محلى صدرك، سبيته، فهمتني؟ عدني تعدي على عون اثناء عمله ومسك سلاح ابيض بدون رخصه، وانا لا عندي سلاح ابيض لاني تعديت عليه، هو اللي تعدى عليا اول حاجه. ثاني حاجة جرته هو، انا خسرت بنتي مطيشه في ال SOS نتاع منوبه، جرت عون. معناها يقول لك البلاد هذيا معناها باش تحكي، معناها فيش باش تحكي. بنتك وين تو؟ في SOS منوبه. علاش ما خرجتيش؟ قال لك خدمة ودار. سامحني، في الوضع هذيا، في البلاد هذيا، كيفاش تلقى خدمة ودار؟ وراجلك وين؟ اللي مانيش معرسه. طلقة؟ لا. كيفاش صارت لك الحكاية؟ صارت عادي، كان خاطبني، عشت انا وياه période، صارت الموضوع هذاك، ومن بعد قال لك ماهيش بنتي وما ندري شنو. هو على فكرة خو زاده. اي، فهمتني؟ قال لك ليه ماهيش بنتي ودرا شنو، وتوا مشرشي على طفله حسيل، وقال لك وطالبني نحب نشوف بنتي وكل شيء، وماهوش عاطيها اللقب، ما حبش يعطيها اللقب. معناها اللقب بنتك نتاعك انت. آه. فسر لي الحكاية كيفاش صارت، انت منين وشنو اصلك وكيفاش تعرفت عليه؟ انا اصلي جزيريه، مانيش في تونس. فهمتني؟ عندي برشا نعيش في تونس. ميت بابا، ميت معناها ماما، فهمتني؟ قعدت نعيش انا وبابا وخويا لهنا في تونس، فهمتني؟ توفى بابا، خويا مشى معناها على روحه، وانا مشيت على روحي، معناها كل واحد يعيش على روحه وحده. كي مات بابا معناها هو لقى الفرصة انه باش يتعدى عليا وباش يوصل لي. كيفاش تعرفتوا على بعض؟ تعرفت عليه sur فيسبوك. شكون قال لك وشنو هو منين؟ هو تو يسكن في 44. ايه، منين هو؟ هو اصلا من الانطلاقه. ايه. C'est sujet معناها كيما اي couple. خطيبك كان؟ كان كيما اي couple، c'est sujet وجيت الحكاية معناها. اي فهمتك. خو شكون انت قلت؟ اللي نعرفوه؟ آه. متأكدة؟ آه. وعندك ما يثبت؟ اي، عندي ما يثبت. شنو هو اللي عندك ما يثبت؟ هزيت كل شيء الجرجاني، هزيت لهم ميساجات وهزيت لهم التهديدات نتاعو اللي انت تشكي بيا انا نضربك في وجهك ونعمل لك ونقد لك، وهزيت كل شيء معناها وشكيت. معناها كي عملوا لك التحليل l'ADN ما حضرش، بنتي تاع عمرها 6 شهور و l'ADN ما حضرش. وخذاو من عنده هو العينة؟ خذيوا. وعلاش ما حضرش لتا؟ ما حضرش، اسالهم هما. قلت لك عندنا حاكم zéro. سامحني، كان طفله صغيرة عمرها 6 شهور، سامحني، مازلت كي تولدت عمرها جمعه، تو عمرها 6 شهور، تحليل l'ADN نتاعها ما حضرش، ها ولقب بوها ما خذاتوش. معناها نقولوا توصل عام باش تدخل الطفلة تقرا، اش باش يقولوا عليها العباد؟ قداش عمرك؟ 18. تو؟ 18. صارت الحكاية قداش عمرك؟ 17. قداش شديت حبس؟ تحكمت عام، عديت 4 شهور. مش متاع عمرك الشيء. والله ما دي هو ماهوش متاع عمري، صحيح، اما في البلاد هذيا ترسلك يولي متاع عمرك بالسيف، بالسيف يولي متاع عمرك. مادام انثى تتحط راي في انثى تحطت معناها في الشارع وتحطت ما بينات العباد هذيما، معناها عباد، خاطر بالرسمي تلقى راجل في الالف، راهو في الالف من العباد هذيما تلقى راجل، مش الكلهم راهو رجال، وماهوش الكل اللي باش يقف معاك ولا باش يعاونك ولا باش يقول لك انا راجل. وين تبات تو؟ وين تعيش؟ كيفاش تعمل؟ عايشه في دار ميمه. وين؟ في حي هلال. Ça va، الحمد لله. وبنتك كيفاش باش تخرجها؟ والله قال لك خدمة ودار و et cetera. هي هكا عندك دار مماتك اللي انت فيه donc. مش تلقاها في الوقت هذا. خدمة تو تشوف اي خدمه، حتى serveuse. والله ندور انا وياك تو من القهوة ذيك القهوة ذيك القهوة ذيك، 1500 القهوه، يقول لك راني ما حاجتيش. اي. عليه فما واحد معناها ما يحاولش، فما واحد يحب كبدته بعيد عليه، فما ام معناها ترضى روحها معناها انها تعيش وبنتها بعيد عليها؟ فماش. اما احنا تو نعيشوا في بلاد لا تلقى فيها خدمه، ما لا تلقى فيها حتى شيء، ما يخلوكش تعيش بالحلال في البلاد هذايا. كان تسرق وتخطف تو تمشي للحبس، كان باش تجي تخدم بالحلال تو يقول لك ما حشيش. برشا معاناة في الحوم الشعبي، برشا معاناة عند اي، برشا برشا برشا، وبرشا كلام زاده ما خيبوا على الاخر، خاطر انت كي تبدا تمشي في الشارع تسمع الكلمة اللي ما اش بيك تبكي؟ اللي ما اش بيك تبكي؟ خاطر لمسه تسمع الكلمة معناها الخايبة لهنا في لمسه التونسية راهي ديما ما تصلحش وديما مخيبه وديما يغزروا بال côté الخايبة معناها، فهمت؟ ولا كان جاب الطفلة معناها ما غير واحد ونقول كان حسبي الله ونعم الوكيل. تبكيش، ما تبكيش. حسبي الله ونعم الوكيل وكا. حسبي الله ونعم الوكيل في هو كان العبي. اي، حسبي الله ونعم في هو معناها، خاطر كان جا هو عاطي معناها البنت ولقبها راهي بنته ماهيش مطيشة معناها في السويس، وراني انا مش محرومة معناها اني نشوف بنتي. عندي 6 شهور، انا توا 5 شهور، استغفر الله يا ربي، انا ما شفتش بنتي. J'étais sûre معناها خاطر بلادنا بالرسمي ماهيش بلاد. علاش سامحني في l'Europe كي يجيبوا صغاري مش تهز بنتها وتروح بيها ولا تهز ولده وتروح بيه، حتى كان cas social ماهوش عيب، ماهوش حكاية عيب. عبد غلطت ربي سبحانه بعث لك هكا الحاجة هذيك انها باش تعيش معاك. شوف انت ربي بالكش بعث لك الحاجة هذيك باش تصلحك. وانت الحاجة باهيه ما طيحتيش. ما تنجمش تطيح كبدتك، ما تنجمش تخلي كبدتك، خاطر هذيك حاجة منك، حاجة منك، روح عبد معناها، عبد باش يعبد متكون كيما كنا احنا صغار وكبرنا، عبد عبد. انت كي تبدا امك وبوك ميتين معناها انا نخزر لها الطفلة ذيك امي بابا خويا اختي صاحبي صاحبتي، عمري 18 سنة، بنتي عمرها 6 شهور، يمكن بنتي تكبر معايا، نخرج ندور انا وبنتي، معناها فما برشا حاجات محليهم معناها تنجم تعيشها انت وياها. علاش انت تتخلى عليها الحاجة ذيك؟ انت ما تحبش تتخلى عليها، ما في بلادنا توا يخلوك تتخلى عليها بالسيف، معناها يهزوا يطيشوها في ال SOS ومن بعد يجي يقول لك امها هربت وخلتها وامها مشيت وخلتها وامها ما حاجتهاش بها وتمشي للمندوبه كي تروح من الحبس تقول لها راني مظلومة وراني حاجتي باش نشوف بنتي، تقول لك ليه ممنوع الزيارة وممنوع انك تشوف بنتك. انا معديني للحبس معناها مريولي بكل حليب، مازلت نافس، وهو اللي يوقف معناها ويتمنيك ويزيد يعديك للحبس ويقول لك بلاد هي اللي تصلح. وين بلاد تصلح؟ ماشي بلاد.